الأميرة حارسة الإوز حكاية من التراث الألماني يحكى في قديم الزمان أن فتاتين جميلتين قد ولدتا في نفس السنة وفي نفس اليوم إحداهما ولادتها مباركة وقد فرح بها الجميع وهي أميرة أما ثانية فقد ولدت لتكون ابنة تمتهن الشعوذة كبرت الأميرة ذات الشعر الذهبي وأصبحت في غاية الجمال أما الثانية فقد ترعرعت لتصبح مربية بالقلعة وقد حان وقت زفاف الأميرة لتكون زوجة لأمير إحدى البلدان البعيدة وقد حان موعد السفر حبيبتي لقد ولدت في مكان آمن ولكن العالم الخارجي يختلف كليا لذا احتفظي بهذه وكان يعتقد بأن المرأة يكون محميا إذا احتفظ بثلاث قطرات من دم الشخص الذي يحبه أمه سوف أحافظ عليها وحزنت الأم كثيرا لفراق ابنتها الوحيدة ولكن لا بد من ذلك بعد أن قطعت الأم عهدا على نفسها بزواج ابنتها من الأمير وحملتها الملكة بشتى أصناف الهدايا ومن ضمنها حصان غالب ثمن يدعى فارلند أمه هيا يجب أن نذهب هذا صحيح فارلند حصان ناطق لقد أرسلت الملكة مع الأميرة أجمل وأروع كنوز القصر ولكن وللأسف لم تلاحظ بأن أجمل الخدم كانت البنت المشعوذة كان الجو في أول يوم من سفرهم حارا جدا وسرعان ما شعرت الأميرة بالعطش ونادت على الخادمة أنا عطشانة جدا أحضر لي بعض الماء من الجدول إذا أردت ماء فاذهبي وحضريه بنفسك لن أعتني يا بيكي وفعلت الأميرة ما قالت لها الخادمة فذهبت إلى الجدول وشربت وهمست لها قطرات الدم قائلة تشجعي يا أميرة إذا سمعتك أمك تتنهدين هكذا سيتحطم قلبها نعم أنا أكره تلك التعويذة نعم لولا وجود تلك التعويذة لتمكنت الخادمة من أن تحقق هدفها وهكذا وتحت أشعة الشمس المحرقة استمرت الرحلة القاسية وأحست الأميرة بالعطش الشديد مرة ثانية أرجوكي انزلي واجلي بلي بعض الماء أرجوكي اذهبي وأحضريه بنفسك لن أعتني بك لم يكن للأميرة خيار فشربت الأميرة الماء بيدها ماذا سأفعل؟ لو سمعت والدتك ما تقولينه ستحزن كثيرا وبالتأكيد سيتحطم قلبها تشجعي وكفي عن البكاء السعادة قريبة منك أجل السعادة قريبة آآآ تعويذتي بدون التعويذة لن تساوي شيئا أبدا ها سوف أصبح أنا الأميرة أنا الأميرة وهكذا عمدت الخادمة إلى تبديل ملابسها مع الأميرة وخبأت الخادمة الشعر الأميرة الذهبي تحت غطاء ولوثت وجهها اسمعيني إذا أحشيت سرنا هذا لأحد سأقتلك سأقتلك بقوتي تشجعي أيتها الأميرة إذا سمعتك والدتك تتكلمين هكذا سيتحطم قلبها تشجعي فارلند ذلك الحصان الحقير أوشكت الرحلة القاسية على الانتهاء وأخيرا أمكن رؤية قلعة الأمير وصلت الخادمة إلى القلعة بشخصية الأميرة واستقبلها الأمير المسرور أما الأميرة فأصبحت مراقبة أوز القلعة وشاركها بالوظيفة طفل يدعى كلود هاي أعملي بجد يا مهملة أسرعي وانثري الأكل وأصبحت الأميرة المسكينة تتلقى الأوامر من كلود وفوق هذا حدث شيء فضيع فارلند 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 لقد قتلت الأميرة المزيفة فارلند لكي لا يفشي بالسر أيها الأمير أنا خائف جدا من هذه الفتاة الخادمة قل لي مما أنت خائف يا كلود سيدي إنها غريبة الأطوار صدقني تعال وروي لي القصة بكاملها حدث ذلك عندما ذهبنا إلى الحقل مع الإواز وعند مغادرة المدينة كان يجب أن نمر عبر بوابة طويلة مظلمة وعند البوابة بدأت الفتاة تتكلم فجأة عزيزي فارلند ها أنت هنا لا إذا رأتك والدتك الآن فسيتحطم قلبها لا أريد حتى التذكير بما حدث كان المتكلم حصانا وبالأحرى رأس حصان مهشم أرادت الأميرة أن ترى فارلند كل يوم فطلبت من الجنود أن يعلقوا رأسه على حائط البوابة ليس ذلك هو الشيء الغريب فقط يا سيدي نعم عندما رفعت الفتاة الغطاة عن رأسها ظهر شعرها وكان من الذهب الخالص لقد كان جميلا للغاية لم أستطع أن أمنع نفسي عن لمسه وعندما لمسته ماذا تظن قد حدث هبت ريح قوية وأخذتني بعيدا إنها غريبة الأطوار حقا يا سيدي نعم بعد سماع القصة طلب الأمير من كلود أن يأخذ الإواز إلى الحقل وفي اليوم التالي تتبعهم الأمير بالسر أنت هناك فارلند أوه يا أميرة إذا أتي والدتك الآن سيتحطم قلبها من القز نعم أيها أميرة ولما وصلوا إلى الحقول بدأت الأميرة بالغناء هذه أميرة إذن أخبريني ما اسمك؟ أفوا سيدي أزاح الأمير الوسخ عن وجه الأميرة وعندما رأى جمالها الحقيقي لأول مرة وقع في حبها في الحال لا أصدق بأنك مشعوذة لماذا تعملين مراقبة للإواز؟ أخبريني أخبريني أنا آسفة يا سيدي لا أستطيع أن أقول لك إذا قلت سأقتال نعم ماذا تقولين؟ لا تخاف من أحد لن يجرأ أحد على الإساءة إليك في ذلك المساء أقيمت حفلة لتقديم عروسة الأمير والآن سأقدم لكم جميعا محبوبة الأميرة الجميلة أنت لست الأميرة الأميرة الحقيقية هنا أنت اسمعيني جيدا إذا أفشيت السرسة أقتلك أنت فتاة مشعوذة انظري كانت قطعة من قماش ملطخة بدم الأمير ليحمي الأميرة يا إياهي لقد فشلت أيها الرجال اقبضوا على هذه المشعوذة لا لزوم لذلك عرفت المشعوذة بأن أمرها قد كشف وبذلك لم يبق لها سوى الموت لماذا قل لي لماذا أنا أيضا أردت السعادة أردت السعادة ومنذ ذلك اليوم والأميرة ذات الشعر الذهبي تعيش مع أميرها حياة سعيدة وهانئة ترجمة نانسي قنقر